بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أحبابي وأخواتي متابعين الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير دائما يا رب العالمين. نلتقي اليوم بتفسير جديد، وهو تفسير رؤية الاستعداد للسفر في المنام. رؤية الشخص بأنه ينوي السفر في المنام، هذا دليل على كثرة الأموال والثروة إذا كان صاحب المنام فقيرا. وإذا رأى الشخص في المنام أنه ينوي السفر ويعبر من طريق إلى طريق آخر، دل ذلك على انتقال الحالم من حال إلى حال آخر. ورؤية الشخص أنه يسافر إلى مكان مجهول يدل ذلك على أنه يعاني من مرض ما، وهذه الرؤية غير محمودة. رؤية الشخص في المنام على أنه في حيرة من أمره في السفر دل ذلك على وقوع الكثير من المشاكل العائلية، ويصعب عليه اتخاذ القرار الصائب لها. إذا رأى الحالم أنه يسافر من مكان إلى مكان آخر عن طريق إحدى وسائل النقل، يعني مثل الطائرة أو القطار، وكان يحمل زاده طعامه، ويدل ذلك على أنه سوف ينعم بحياة مستقرة بإذن الله. رؤية الشخص في المنام على أنه انتقل من مكان إلى مكان آخر أو الرجوع من السفر دل ذلك على البعد عن المعاصي وقضاء الدين. إذا رأى المسافر في المنام على أنه يسافر على رجليه وشعر بالكثير من التعب، يدل ذلك على الديون المتراكمة ولا يستطيع تسديدها. رؤية الشخص في المنام على أنه يسافر إلى بلاد بعيدة ومهجورة، هذه رؤية غير محمودة. المكان المجهور أو بلاد مهجورة هي رؤية يعني غير مبشرة بالخير. وإذا رأى الحالم إنه استعد للسفر في المنام مع تجهيز زاده طعامه، يعني دل ذلك على فتح باب رزق أمامه والحصول على الكثير من الخير. حلم الشخص للاستعداد في السفر وكان من أهل الفساد يدل ذلك على حدوث العذاب. وإذا كان الشخص صالح ورأى في المنام أنه يستعد لسفره، دل على بشارة بالعز والرزق وتفريج الهموم، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: سافروا تنغموا. إذا رأى الحالم أنه يسافر في المنام ويعرف وجهته وكانت خير من المكان المتواجد به قبل سفره، دل ذلك على تحسين أحواله ومكانته العالية بين الجميع، وأنه سوف يحقق الكثير من الآمال والأحلام. رؤية الشخص في المنام أنه محتار في اختيار مكان سفره، هذا بيدل على تشتت الشخص وبعده عن وطنه وأحبابه. من الممكن أنه سوف يودع شخص عزيز على قلبه. الفتاة العزباء إذا رأت أنها تتجهز للسفر في المنام، دل ذلك على حدوث تغير كبير في حياتها، مثل الحصول على أصدقاء جديدة أو تحسين علاقتها بالآخرين. رؤية الفتاة العزباء أنها تسافر عبر الزمن دل ذلك على الصعوبات التي تواجهها والمشاكل التي تمر بها. تدل رؤية الاستعداد للسفر في المنام للفتاة العزباء على رغبتها الشديدة في حدوث تغيرات في حياتها. وإذا رأت الفتاة العزباء أنها تستعد للسفر دون معرفة الوجهة التي تسافر إليها، الجهة التي تسافر إليها، دل على التشتت والحيرة التي تشعر بها في حياتها. ورؤية حقيبة السفر في المنام للفتاة العزباء دل ذلك على الزواج القريب من رجل كريم. ورؤية حقيبة بيضاء اللون في المنام تدل على اقتراب خطبة هذه الفتاة. إذا رأت الفتاة العزباء حقيبة سفر حمراء اللون، دل ذلك على اقتراب زواجها. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تشعر بالسعادة أثناء استعدادها للسفر، دل ذلك على رغبتها الشديدة في وجود أحداث جديدة في حياتها. ورؤية السيدة المتزوجة أنها تسافر مشيا على الأقدام في المنام وكان طريقها طويل جدا، دل ذلك على الأزمات الكثيرة التي تعاني منها في الواقع.
وإذا كانت المرأة المتزوجة حزينة أثناء استعدادها للسفر في المنام دل ذلك على الصدمة القوية التي تعاني منها في حياتها. أما المرأة الحامل التي ترى رؤية الاستعداد للسفر هي بصورة عامة تدل على كمية التغيرات التي سوف تحدث لها في حياتها وبسبب مولودها الجديد. إذا رأت المرأة الحامل أنها تسافر إلى بلد بها الكثير من الأماكن الطبيعية دل ذلك على إحساسها بالأمان والراحة التي سوف تحصل عليهم في حياتها، وتدل أيضا على تخلصها من صعوبات الحمل لها بإذن الله. الاستعداد للسفر في المنام للمرأة المطلقة والأرملة تدل على الزواج من شخص آخر له شخصية قوية وطموح، سوف يعمل على سعادتها وراحتها ويعوضها خير في حياتها القادمة بإذن الله، يعني تعودها عما سبق في حياتها. هي رؤية مبشرة بالخير للسيدة المطلقة والأرملة. رؤية الرجل المحدود الدخل بالاستعداد للسفر في المنام يعني حصوله على وظيفة جديدة ولكنها لا تمكنه من توفير كافة متطلباته، دلالة على البحث عن وظيفة أخرى ذات راتب مضاعف. عند رؤية الرجل العازب أنه يستعد للسفر فقد يعني ذلك عدم إيجاد فتاة مناسبة له بعد رحلة بحث شاقة، وبالتالي يرغب في الانتقال لمكان آخر لكي يبحث من جديد. وقد كان ارتبط بالفعل وبدأ في تأسيس منزل الزوجية ويعمل على الانتقال إليه في الفترة الحالية. إذا كان الشخص متزوج وراء ذلك فتعني رغبته في الانتقال لمدينة أخرى ذات خدمات ومزايا متعددة مع أهل بيته. إذا كانت الفتاة العزباء هي من تنوي الرحيل أو السفر قد يدل ذلك على شعورها بالوحدة، قد يكون بسبب الانفصال عن حبيبها، وبالتالي تريد أن تذهب لمكان آخر لكي تنعم بالراحة النفسية. وإذا كانت مرتبطة بالفعل دلالة على الانتهاء من تحضيرات الزفاف، ولذلك بتشعر بالفرح والسعادة ويتأثر عقلها اللاواعي بذلك وترى السفر في المنام. السيدة المتزوجة إذا ترى أنها تستعد للسفر فقد يعني سفرها للخارج مع زوجها وبدء حياة جديدة مع الأبناء، أو رغبتها في الانتقال لمنزل جديد، أو قد تدل على الانفصال عن الزوج. وفي حالة كون المرأة مطلقة أو الأرملة وراء ذلك الحلم هو دلالة على الزواج من شخص آخر ذو شخصية طموحة يحرص دوما على إسعادها ويجعلها تعيش حياة سعيدة من جديد ويعودها عن زوجها السابق. أحبابي وأخواتي، أتمنى أن يكون التفسير قد نال إعجابكم. لمتابعتي الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا اشترك في القناة، فعل زر الجرس، اختار الكل والضغط على زر اللايك. أرجو كتابة رقم اللايك مع حلمك في الكومنتات. دمتم على خير، تحياتي لكم جميعا.